كعب الجنى البشيل العكاز لقريبه، وكان حرت ياهو البقيف في طريقه. كعب الجنى بالكلام بعيق والديه، وابشرك ده لا تقريب له ولا تجيه. كعب الجنى اللي بيتدبب الحيشان، والمرة المقصرة يا بودا تفرق الاخوان. لسانك ما ترد بلزول ينوم منك زعلان، قبيل سيدنا الرسول ما وصى على الجيران صلى الله عليه وسلم. مثلا لك العربي يقول لك درب السيل لو 100 سنة بيجي، والصيد كان جفل ما بتحاصر خليه. زول البخيل فوق ماله ما بدي، وكعب الجنى اللي بيضرب في الحارة ما بيرمي. حاجة الله يعوض. عجبني الجنى للمساكين ايده سخية، والمشاكل ما بتتحلحل الا بجودية. سمحين الجنوية المتفقين وكلمتهم سوية، وعاجبني الجنل في المجالس كلمته قوية. مثلا لك العرب يقول لك البقر للمراح واللوف، وما شفنا الكفة يا اخي تور الصوف. مجروحة اللسان حار اصعب عليه ضريبة الجوف، ما تسمع قلنا وقالوا علا الشوف. عمل لك عمل قبل الدنيا ما تشيلك، صلوا الصوم وراجيك تراب بكيلك. كان عندك مال طيارات الغدر ما بقيلك، ولما ندفنوه غير نكير ما في عديلك، ولما ندفنوه غير نكير ما في عديلك. تقبلوا تحياتي موسى والدبدوم الحسان.